جربته في الحلقة الماضية أرعب شيء سويته في حياتي كلها. شو كنت أفكر أنا؟ هذا أنت؟ لحظة، أنت تعرفني؟ لا بس شكلك شوي مألوف. أنا سمعت أنك تعرضت للاغتيال. إيه، تعرضت للاغتيال، لكن الصراحة من كثر ما ألعب ستريت فايتر قدرت أحصل طاقة تاكوما الدارك هادو، وأنا أقوى من ما أن حد يختالني. بس أنت كيف نجت؟ أنا حيدك انضربت وايد بالعصا. انضربت؟ لحظة، أنت كيف تعرف كل هذا؟ ليكون أنت اللي حاولت تغتالني. لا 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 لا, لا. أنا بس أسمع إشاعات، الناس يقولوا مو بنا، إشاعات بس من الناس. أي إشاعات؟ لو أنا مت كان شفت الشرطة والتحقيق والدنيا، لكن ولا كان شيء صار. ما أدري، أنا أسمع ناس يتكلمون نفس ما قلت لك. المهم خلي من هذا، أنت شو تبي الحين؟ أبغاك ترجع للمراجعات، لأن الصراحة صار لك فترة طويلة وأنت ما سويت أي شيء. أنا كنت خايف ومنخش من سبة الإشاعات هذه اللي تنقال. أنا خايف إن الجاني يهاجمني. تدري كيف؟ تعال وياي وأنا بقول لك شو اللي براجعه، عله وعسى إنك شوية تطلع من هالاكتئاب. والله؟ أوكي أنا جاي. ما شاء الله عندك الأغراض زين حلو. المهم شو اللي بنراجع الحين؟ براجع هاي VHS؟ حد يستخدم VHS الحين؟ من صدقك أنت؟ على أساس إنك أنت الحين ما تراجع ألعاب قديمة. ها؟ جود بوينت. خلاص براجعهم، شو نسوي عاد؟ في وايد انميات مقتبسة من عالم الألعاب نظرا للشعبية الكبيرة اللي حصلت عليها هالألعاب، وكثير منهم عندهم شعبية عندنا بغض النظر عن مستواهم. بس في هالحلقة نحن راح نذكر الألعاب المعروفة اللي حصلت على مسلسل كرتوني أو فيلم أو حتى حلقة خاصة. في منهم بمستوى ممتاز وفي منهم بمستوى مقبول، وطبعا في منهم بمستوى كارثي وانتو بتشوفون وبتعرفون. المهم خل نبدأ بأول سلسلة قتالية. الحين بنبدأ في أول سلسلة قتالية وهي Art of Fighting. Art of Fighting. طبعا تعرفون هالسلسلة المشهورة واللي بدأت بروحها كسلسلة منفصلة قبل ما ينضمون إلى سلسلة كينج فايتر بشكل رئيسي. المهم هالانمي نزل في سنة 1993 من إخراج هيروشي فاكوتومي. تعرفون هالشخص شو أخرج بعد؟ كابتن تساباسا جاي، واللي هو معروف بكابتن ماجد. قصة الفيلم نفس قصة اللعبة، مستر بيج يخطف أخت ريو الصغرى يوري، ولازم ريو وصديقه روبرت ينقذونها. للعلم كلهم تم تدريبهم على يد نفس المدرب، لهذا السبب هم متشابهين بالحركات شوي. بالنسبة للرسم، صاحب الارت ديزاين هو كازونوري إيواكورا، وبصراحة رسم الانمي غريب ومش قريب حتى من ارت اللعبة نهائيا. وغير هذا في غلطات
بهالفيلم سووا العكس. غالبا السبب الرئيسي انهم يبون يحطون شخصيات تطلع بشكل منطقي اكثر، بمعنى ان ما في ياباني عنده شعر اشقر الا ما ندر عكس الاوروبيين، بس يظل مختلف عن اللعبة. بالنسبة للرسم فهو مقبول رغم انه مختلف عن اللعبة، والانيميشن لا بأس به، بس لا ترفعون توقعات كبيرة بخصوصه. والحين نتكلم عن سلسلة ثانية اللي هي سلسلة فتل فيوري. فتل فيوري The Legend of Hungry Wolf. من ما يعرف سلسلة فتل فيوري، كانت سلسلة قتالية الأخرى الين ما يتم ضمها إلى سلسلة كينج اوف فايتر. بس العلم الجزء الأول على يوجيو كان اسمه فتل فيوري كينج اوف فايتر، بمعنى أن أساس فكرة كينج اوف فايتر طلعت من فتل فيوري. المهم هالفيلم نزل في سنة 1992 ومن إخراج نفس الشخص اللي أخرج آرت اوف فايتنج. قصة الفيلم تدور حول البطل تيري بوغارد واللي ناوي ينتقم من قاتل أبوه جيس هوارد وقت ما كان صغير بالتعاون مع أخوه الأصغر أندي، ويوم يكبرون مع السنوات من تدريب يتعرفون على جو هيغاشي وتبدأ رحلتهم عن انتقام. بالنسبة للرسم، صاحب الارت ديزاين هو مسامي أوباري، وهو رسام حتى في الألعاب، مو بس الانمي، وستايل رسمه مميز وفريد لكنه مختلف عن رسم اللعبة. بالنسبة للأكشن، الانيميشن بصراحة في الانمي جيد على وقته وما زال قابل للمشاهدة. فتل فيوري 2 The New Battle. الفيلم الأول نجح وبالتالي تم إنتاج الجزء الثاني وصدر في سنة 1993، وهالمرة تم استخدام مخرج مختلف لأن هيروشي كان مشغول بإنتاج آرت اوف فايتنج في نفس السنة. هالفيلم من إخراج كازوهيرو فوروهاشي، واللي أخرج الانمي الشهير القناص أو كما يسمى هانتر اكس هانتر، ورسام هو نفسه مسامي مع الفيلم الأول. قصة الفيلم هالمرة ماشية بالعكس. كراوزر أخو جيس هاورد ناوي ينتقم من تيري على اللي سواه. بالنسبة للأنيميشن فهو ممتاز وشيء متوقع من الرسام مسامي. عموما الفيلم الثاني ممتاز وأفضل من الفيلم الأول، وما في شيء نظيفة أكثر. فتل فيوري The Motion Picture. الفيلم الأخير بالسلسلة، والغريب إنه ما تم تقييمه، وبصراحة ها أفضل شيء عشان ينسونه. المهم هالفيلم نزل في سنة 1994 وصدر له نسخة بلوراي في سنة 2017. هالفيلم من إخراج ورسم مسامي أوباري، ومسك الشغلتين هالمرة. يا ترى هل نجح في هالشيء؟ للأسف لا، وهالفيلم يعتبر سقوط لسلسلة الأفلام. قصة الفيلم تبدأ مع تشين سينزان ويحصل على هالقطع ويدور على القطع الباقية عشان يهزم الأبطال. قصة الفيلم عادية جدا. الأكشن في هالفيلم أضعف من الفيلم الثاني مع الأسف، وناهيك إن في شخصيات جديدة ما طلعوا في الألعاب وما نعرف موقعهم من الإعراب. الفيلم ما يستحق المشاهدة للأسف، وننصحكم فقط بالفيلم الأول والثاني، والحمد لله أنه ما تم تقييم الفيلم الثالث. الحين بنتكلم عن سلسلة وايد عزيزة على قلبي وعلى قلوب عشاق ألعاب القتال، وهي ساموراي شادو. ساموراي شادون The Motion Picture. من ما يعرف هالسلسلة الشهيرة، واللي هي أول سلسلة استخدمت القتال بالسيوف لأول مرة في ألعاب القتال. هالسلسلة الوحيدة اللي ما دشت سلسلة كينج اوف فايترز باستثناء شخصية واحدة وهي ناكورورو. المهم
هالفيلم صدر في سنة 1994 ومن إخراج هيروشي إيشودوري ومن كتابة نوبوكاي كيشيما. علاوة على ذلك الفيلم تم إنتاجه بالتعاون بين SNK وفوجي تي في وناس. تدور القصة وقت الحرب بين الولايات المتحاربة في اليابان، وستة من الحاربين يعيشون الأحداث، ومن بينهم البطل هاومارو. هاومارو يدور على المحاربة الخائنة واللي هي أماكوسا عشان يوقف مخططاتها بالتعاون مع أصدقاء من المحاربين المختارين ويوقفون ضدها. بالنسبة للرسم، رسم الأنمي بصراحة ممتاز، والأكشن فيه حلو، رغم من بعض اللقطات استخدموا دم الأبيض بدال الأحمر، بس ما يعتبر عيب كبير. إذا كنت من عشاق السلسلة بعيبك الفيلم. ساموراي سبيريت أشورا زانمادن. هالجزء ما يعتبر فيلم فعليا، وإنما حلقات خاصة أو كما تسمى أوفا، وصدر فقط حلقتين منه. هالأوفا نزلت في سنة 1999 ومن إخراج كازاهيرو ساساكي، وتصميم الشخصيات من أوبي ناناسي، وهي عاشقة كبيرة لSNK. هالأوفا صدرت فقط في اليابان وما تم دبلجتها باللغة الإنجليزية، لكن في نسخة مترجمة من قبل هواة فقط، لهذا مو بوايدين سمعوا عنها. بالنسبة للقصة، هي تدور عن شخصية ناكورورو اللي تحاول تساعد البنت المتشردة شيكي واللي عندها قوة مظلمة غريبة، وتحاول تنقذها من الشرير آشورا. القصة جيدة بشكل عام، وهي مقتبسة من لعبة ساموراي شوداون 64 على الأركيد. عيب القصة إنها ركزت على ناكورورو بشكل رئيسي أكثر من اللازم، لأن هاومارو هو شخصية مساعدة أكثر من كونها رئيسية، بس على الأقل عطوه دور كبير وما همشوه. بالنسبة للرسم، الرسم هالمرة ممتاز وأفضل بوايد من الفيلم الأول، ككونه نزل في وقت أحدث ب5 سنوات تقريبا من الفيلم الأول، وحتى الأكشن فيه متقن. تمنيت لو تم دبلجته أو ترخيصه في أمريكا على الأقل. الحين السلسلة بنتكلم عنها هي سلسلة مش معروفة وايد، لكن تستحق ذكر، وهي فولتج فايتر. فولتج فايتر المميز في هالفيلم انه مقتبس من لعبة، وما في غير لعبة واحدة فقط، يمكن لأن مو بوايدين سمعوا عنها. هالفيلم عبارة عن حلقتين أوفا مندمجين مع بعضهم، وهي صدرت في سنة 1996 ومن إخراج مسامي أوباري. طبعا بتعرفون هذا بمجرد النظر إلى آرت الأنمي اللي شابه بشكل كبير آرت أفلام فاتل فيوري. بالنسبة لقصة الأنمي، هي ببساطة طلاب من مدرسة ثانوية عندهم قدرة على التحول أو ارتداء دروع ويستخدمون قوة خارقة. هالفكرة تم استهلاكها بشكل كبير. الأكشن باللوفا مقبول والفيلم ماشي حاله، لكن ما قدم فكرة أوريجينال، الواحد ما بيخسر شيء لو شافه. والحين بنتكلم عن سلسلة عريقة وجبارة اللي هي كينج اوف فايتر، والجديد بالذكر أن هالسلسلة ما زالت مستمرة إلى اليومنا هذا. King of Fighters Another Day. هالسلسلة غنية عن التعريف، وبخصوص الفيلم هو عبارة عن أوفا ب4 حلقات فقط. المشكلة أن الحلقات قصيرة ومدتها ما يقارب 9 دقائق بس، وبالتالي الفيلم بكبره مدته نص ساعة. أول حلقة من أوفا نزلت في سنة 2005
بنوفمبر، وآخر حلقة نزلت في مارس بسنة 2006، وهو من إخراج ماساكي توشيبانا، والكاتب هو فيومي أسانوا. الانيميشن من استديو اي جي برودكشن. بخصوص القصة، أحداثها مقتبسة من كينج اوف فايتر ماكسيمم امباكت على بلاي ستيشن 2، وتبدأ القصة مع شخصيتين ألبا وسوري اللي يحاولون يحمون المدينة، وفجأة يصير فيها حريق مفاجئ، يبون يعرفون سبب الحريق، ويلتقون في نفس الوقت مع الشخصيات الثانية لمعرفة الأجوبة. الانيميشن والجرافيكس ما يبان نقاش، ممتاز ومتقن. إذا أنت من عاشق هالسلسلة يبالك تشوف الفيلم، رغم انه قصير بس يستاهل. كينج اوف فايترز ديستني. هذا للعلم مسلسل مش فيلم، ويتكون من 24 حلقة. هالمسلسل صدر في سنة 2017 بأغسطس، وخلص في فبراير ب 2018. هالمسلسل من إنتاج آي دراغون كرياتيف استديو، وهو استديو صيني. استخدموا في هالفيلم رسومات سي جي، أو كما تسمى ثلاثية الأبعاد، غالبا بسبب أنها أقل تكلفة من إنتاج أنمي كرتوني. بالنسبة لقصة المسلسل فهي تبدأ من بداية قصة تيري بوغارد في مواجهته ضد قيس هوارد، بس الفرق هني إن الشخصيات الرئيسية من كينج اوف فايتر بيكون لها ظهور أو دور بهالقصة، وبنشوف شخصيات أكثر بشكل تدريجي. وطبعا المواجهة النهائية هني تنتهي عند روغال. بالنسبة للقصة فهي جيدة جدا بصراحة، والانيميشن جيد، بس موديل وتصميم شخصيات لك عليه. مسلسل يستاهل مشاهدة، بس للأسف هو متوفر فقط عبر النت، وما نزل منه نسخ فيزيائية للحين. السلسلة الجاية هي سلسلة غنية عن التعريف، وسلسلة قتال ثلاثية الأبعاد بالكامل. هالسلسلة هي تيكن ذا موشن بيكتشر. هالفيلم نزل في سنة 1998. هو صدر في اليابان كحلقتين أوفا، بس يوم نزل في أمريكا نزل على شكل فيلم كامل. هالفيلم من إخراج سوغيشيما، ومن كتابة ريوتا ياماغوتشي، وهذا يعتبر أول منتج مرئي يصدر حق تيكن. هالفيلم ماشي على أحداث الجزء الأول من اللعبة. تبدأ القصة عند كازويا ميشيما وأبوه هاياتشي ميشيما. طبعا معروف عن عائلة ميشيما بينهم عداوة مهما كانت العلاقة العائلية بينهم. هاياتشي يرمي ولده من فوق الجبل لأنه يشوفه ضعيف وطيب القلب، وبسبب هالشي كازويا يصاب جرح عميق يمكن يسبب له الموت. هو بعدين يبيع روحه للشيطان عشان يقدر ينجو وينتقم بعدين من أبوه. رسم الانمي حلو والانيميشن والقتال رهيب، بس عيب الفيلم انه اهمل شخصيات رئيسية كان المفروض تطلع. بس الفيلم بشكل عام جيد جدا. تيكن بلود فينجز. هالفيلم نزل في سنة 2011 من إنتاج يوشيناري ميزوشيما، ومن إخراج يوتشي موري. وهالفيلم استخدم رسومات سي جي أو رسوم ثلاثية الأبعاد. تبون الصراحة تيكن راكب عليه سي جي أكثر، لأن المقاطع اللي تطلع بالألعاب هي سي جي أصلا، وكان خيار موفق. بالنسبة لقصة الفيلم، هي تبدأ مع شخصية شاو يو، البنت اللي هي نص يابانية ونص صينية، اللي تعيش حياة طبيعية لين ما احتكت بعائلة ميشيما، وتدخل في نص معمعة هالعداوة وتحاول توقفها. بالنسبة للرسم فهو ممتاز بدون شك، وحتى الانيميشن مبهر، وبصراحة أبدعوا في هالفيلم. أشوف هذا من أحلى الأفلام اللي تم اقتباسها بشكل ممتاز من اللعبة، رغم أن في شخصيات رئيسية ما طلعت بالفيلم، لكن القصة والأكشن يشفعون له. والحين بنتكلم عن سلسلة قتالية
كانت تنافس شو تكن. وهاللعبة هي فيرتشوال فايتر. فيرتشوال فايتر انتظرونا في القسم الثاني من مراجعة الانميات المقتبسة من الالعاب، وان شاء الله راح ننزل حلقة خلال اسبوع ان شاء الله.